يلا السلام عليكم وحيا الله المتابعين، رجعنا وياكم بفيديو جديد ومن جديد. قبل لا تشاهدون فيديو لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. حبايب القلب، هذا الفيديو بيه تحديات، تابعوا للنهاية وراح تعرفون شنو التحديات. خلوكم وين الفيديو. وحاليا وصلنا معسكر التدريب، مثل ما تعرفون هذا الشارع سميناه معسكر التدريب ومعسكر التحديات. حبايبي من هنا تنطلق التحديات، لكن ما تنتهي ان شاء الله، فالله الله ما تنتهي التحديات. يوميا تحدي جديد وفيديو جديد. هدفنا وغايتنا نمتعكم ونونسكم يا حبايبي الطيبين. اليوم شنو التحدي وشنو تفاصيله؟ خلينا نطبق عقاب، خلينا ناخذ لكم فره بالبداية بسيطة بالشارع، النوب نرجع نطبق عقاب حتى نصور لكم التحدي وتفاصيله والهدف منه شنو. هاي قدامنا شفل، خلينا نرجع حبايبي بالسايد نفسه نطبق الليغات. بسم الله ما شاء الله. مثل ما تعرفون هذا السايد خدمي. خلينا نشوف لنا مكان هناك نطبق فيه حبايبي ونصور لكم التحدي وشنو تفاصيل التحدي مال اليوم. طبعا سجودي جاي وياي بالفيديو، يعني اكو تحدي قوي. ما دام سجاد موجود بالفيديو يعني اكو تحدي قوي، تابعوا للنهاية. حبايبي الطيبين، وحاليا وقفنا عقاب هذه الجهة حتى نصور لكم التحدي وشنو تفاصيله. وسجودي تعال سجاد، تعال سلم على المتابعين. شلونكم شباب؟ يا مشتاق لكم سجود، انتم مشتاقين له؟ سجاد صار له فترة غايب، تعرفون بالمقاطع، صار له مقطعين او ثلاثة ما مصور لكم، ما طالع ويانا بالفيديوهات. اذا مشتاقين له اكتبوا لنا بالتعليقات حتى بعد نطلع ويانا بالفيديوهات، مو سجودي؟ شنو هاي الخوذه سجودي؟ هاي مرسوم عليها عقاب. مرسوم عليها عقاب؟ ايه والله انك كفو. يلا حبايبي تابعوا للنهاية ولا تنسونا لايك واشتراك. سجاد تفاعل نازل مال القناة، قل لهم لايكات اشتراك. زعلان عليهم ما يوصلون 200 مشترك. زعلان عليهم ما يوصلون 200,000 مشترك. ابوي راضونا سجوده وصلوا 200,000 مشترك. يلا حبايبي شدوها لايكات تعليقات حلوة مثلكم. حبايبي الطيبين، طبعا انا سجودي جاي وياي وما يعرف شنو تفاصيل الفيديو وشنو التحدي اليوم اللي راح اتحداه سجاد. سجاد تعال وقف هنا، خل اقول لك التحدي شنو، اريد افاجئك. يلا قل لهم انا ملك التحديات. انت ملك التحديات؟ اي. يعني تقدر لها؟ اي. خلينا نشوفك سجاد. ها. اتحداك. اي. اتحداك. اي. فنك شنو؟ شنو؟ اتحداك. تسوق عقاب. اي اقدر. تقدر؟ اي. ولك عقاب كبير شلون تقدر؟ عقاب يلا نزل لهم كبار. اقدر. اي. واذا ما قدرت؟ اقدر. نسوي تحدي. يلا. والجو بارد اليوم كلش. يلا. اذا سقت عقاب. ايه. ترش علي مي بارد. واذا ما سقت عقاب. انت ترش. انا ارش عليك مي بارد، اتفقنا؟ اتفقنا. جيب ايدك. شد رايتك. يلا. مثل ما عرفتوا شباب، التحدي راح يكون الفايز يرش على الخسران مي بارد، تابعوا للنهاية. واليوم الجو بارد كلش هذه 3 ايام، مثل ما تعرفون الجو بارد كلش صار ببغداد وبقية المحافظات، حتى الثلوج نزلت. تابعوا ويانا للنهاية. حكي بيناتنا، انا خايف من السجاد، السجاد هسه يدبرها ويسوق الدراجة انا متاكد. وراح اكلها انا واتنقع بهالبرد هذا، وهسه انا راجع من الشغل، تابعوا للنهاية. ها سجودي مستعد للتحدي؟ ايه. جاهز؟ جاهز. ما عندك منا منا؟ ما ترجع بكلامك؟ ايه. تقد التحديات؟ يلا خلينا نشوف ملك التحديات شو يسوي اليوم. حبايبي الطيبين، طبعا انتم ما تعرفون الدراجة عالية عن القاع، فسجاد من المستحيل يقدر يسوقها، يعني ومن يرجع يوقف يوقفها برجلي، حيل عالية، انا قوة الوح بيها. فراح اصير مساعدة انا، مجرد بس اصعد اللي ورا عكس من الخلفي، بس بالتحريك احركها له وباقي السياقه علي. راح اثبت لكم الكاميرا هنا، هذا ال stand، وتشوفون قيادة مال سجودي، هو يقود براحته يعني ما له كل دخل بيه. تابعوا ويانا. مو قلت لكم سجاد قد التحدي وانا راح اوقع بيها؟ وقعت بيها، ايش راح يخلصني؟ ها سجاد؟ يلا سويت؟ يلا بسرعة طلع لي المي. طلع لك مي، ما عنده مي. هاي ما عنده مي، قشورت عليك. ما عنده مي. قلت لك هسه. طيح لي انا اخوك وبارده. ها اشمر عليك طوابق. شمر علي طوابق بدل المي. اي. اي. مو انا اخوك لك. لو باقين على المي يستر يريد يشمر علي طوابيق. كم طابق يا زين؟ خمسة. خمس طابقات. اي. واذا ما جنبيه من بعيد خوش؟ اي. يلا راح اوقف هناك وشمر عليه طوابق خمسة. خلينا نشوف التحدي. شباب هم زين انا لابس خوذه حتى ما اتدمج براسي واوقع هناك. سجاد راح يشمر عليه خمس طوابق، يلا للطابقه الاولى. يلا. اي عادي. ما جت فيها. الثانية. يا ستار يا ربي. الثالثة. ولك. الرابعة ما ضبطت، بعد واحدة يا رب يا رب تخلص. يلا الخامسة الاخيرة خوف. وي لا شنو هاي ختامية ولا؟ والله خليني اشوفك. يريد يختمها بهاي حتى ما اظل. يلا عاش ايدك والله عم انت صدق ملك التحديات، جيب ايدك. قدها انت كفو. سجاد صدق ملك التحديات، والله عاشت ايدك. انا بعد تحدي اصعب. بعد تحدي اصعب. اي. هسه خلينا نشوف اذا لقينا تحدي ثاني سوي اياه، تابعوه ويانا. حبايب القلب ومثل ما شفتوا سجودي فاز بالتحدي. يا ابو سجودي طلع صدق ملك التحديات. عبالي بس حكي، لا عمي طلع صدق ملك التحديات. وحاليا سجاد بديت الدراجة اللي قدامي رجع ويا اخوي علاوي للبيت. وانا راح اروح افول بنزين حبايب القلب للدراجه، وهم اصور لكم فيديو على الشارع العام. طبعا كان عندي خربطة بسيطة بالدراجه، نظفت النوزلات كان فلاتنا مضمومة وما شاء الله رجعت full. هم اصور لكم شوي تسارع بالدراجه وهم ندير لها بنزين ونرجع لمنطقتنا. يا الله تسارعها وما اعرف اذا واضح يمكم الدشبول قد جاي تمشي او لا، لكن راح اقول لكم قد راح نوصل تسارع. هسه نمره ثانية، بسم الله ما شاء الله. نمره ثالثة حبايبي، بسم الله ما شاء الله، سرعة 140، بسم الله ما شاء الله. على الثالث قربنا ال 140، لكن ما اقدر امشي اكثر، ما اقدر شباب، طريق مزدحم. 140 نمره ثالثة وبعد تريد، لكن ما اقدر، طريق مزدحم. خلينا نعبر على البنزين خانه، نشغل اشارة نستدار على البنزين خانه، فوق البنزين نرجع لكم بالتسارع من جديد حبايبي، لان صلوات ما شاء الله. نمره ثالثة 140 راد توصل 160، يعني بعد بيها، لكن ما اقدر حبايب مثل ما تعرفون. طاب يستاهل المحسن، خلينا ندير له محسن اليوم، مو دائما ادير لها محسن، اكثر اوقات ادير لها عادي، ما عليه شيء، لا محسن ولا عادي. كريستيانو نعاني احنا اهل الدراجات خاصة الكبار، مرقم واصولي ودراجتك غالية وكبيرة ونعاني نترس الدبات، ليش ما يخلونا ندخل البنزين خانة ما اعرف. فهاي مناشدة للجهات المعنية سهلونا امر هذا الموضوع، يعني هسه الدراجة 28 لتر ادير لها بس 4 لترات واطلع، ليش؟ لان اتعاجز ادير لها اكثر. لو خلونا اطب جوا كل ساعة لازم اروح بالدبة اجيب وجهي. لو خلونا اطب جوا كان فولتها وطلعت. يلا حبايبي خلينا نتوكل نشغل الدراجة ونطلع على الشارع نصور لكم تسارع بسيط. بسم الله. يا الله. نمرة ثالثة سرعة 100 حاليا. 120 140 ما اقدر امشي اكثر من 160 حبايبي. وصلت ال 160 بعد ما اقدر، الخوذه حتى تريد تطير لان بيها كاميرا، والخوذه يعني مو خوذه اصلية حبايب. ما اقدر والله ما اقدر. لا بال 160 احس اقلاع حبايب. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بعد ما اقدر حبايب. يا الله هاي شلون يمشون سرعة ما اعرف. نمرة رابع 160، يعني دراجة بعد تريد اكثر من 160، توصل 180 اكثر، بس ما اقدر حبايب، ما اقدر، مستحيل اعبر ال 160. يا الله عود شارع مفتوح حبايب. الخوذه الخوذه هيك احسها تريد تطير، تريد تقع من راسي. الخوذه اول شيء مو اصلية قلت لكم، اضافه الى عليها ثقل كاميرا بالهواء هم تشغل حيز، فما سيطرت ابد، ما سيطرت ابد نهائيا. الله يا حبايب القلب، ولهنا قربنا ننهي وياكم الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، واي شيء تحتاجون حساباتي بالوصف وباول تعليق. في امان الله.